جوهرة FM، موج مع الموجة. مرحبا بكم في يوكا اللي l'emplacement نتاعها في سهلول 4 وراء جامعة الوسط. التسمية نتاع يوكا جات من اسم plante اسمها يوكا، ومن اليوكا plante بنينا عليها القهوة هذه. عندنا حاجات جدد، ماكلة بنينة برشا وماكلة جديدة. Bon les prix raisonnables الناس الكل. نحبش يعني نقول لك معناها كلام وبرا، نحب العباد تجيب الرسمي، تجيب حذانا وتجي تذوق. صحيح واحد فرحان بال ambiance هذيا الكل، اما ينقصنا اليوم لا غالب سي عبد الرزاق ما كانش حاضر معانا. نحب نوجه له تحية كبيرة ونقول له راك خسارة اليوم ماكش معانا.